ما رانيش نحرك في القرعه، راني نحرك في قلب وعقل فلان ولد فلانه على فلانه بنت فلانه. ديري هاد الخدمه في القرعه وشوفي كيفاش غيولي هايج عليك وما يقدر يفارقك لا ليل ولا نهار. خدمه طالعه وصادقه 100%. طبقيها على الزوج او الحبيب ديالك. تبعوا معايا الفيديو حتى للاخير وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. معكم حبيبتكم اختكم ربيعه في فيديو جديد، وكيف العاده دائما تنجيب لكم الجديد. واليوم ان شاء الله في هذا الفيديو جبت لكم هذه الوصفه الخطيره ديال المحبه بالصوره. تطبقوها بالصوره ديال الزوج او ديال الحبيب ديالكم. هاد الوصفه هادي تنديروها على ود المحبه، على ود التهييج والجلب. وصفه خطيره البنات، طبقوها وتفكروني عليها. البنات اللي ما عندهمش الصوره غتمشيو عند المصور عادي وغتخرجوا غير من التليفون ديالكم غتخرجوا الصوره ديال الحبيب ديالكم. وهاد الوصفه البنات راه غتبقى عندكم وقت اللي بغيتو غتحركوا القرعه. غتبقى عندكم هاد الوصفه غنخدموها في القرعه، وقت اللي بغيتو غتحركوا القرعه وغيتم الجلب وغيتم التهييج وغيتصل بك الحبيب ديالك وغيتزاد الشوق. المهم بلا ما نطول عليكم، وصفه غزاله غزاله وخا ما نشكرها ما نعطيهاش حقها. تبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخير باش تطبقوا الوصفه بالطريقه الصحيحه ديالها. بلا ما نطول عليكم نبداو الوصفه. شنو تنحتاجوا البنات؟ اول حاجه تنحتاجوا ليها هي قرعه او قنينه ديال الزاج بحال هذه كما تشوفوا ديال الكونفيتير تكون خاويه. ضروري تكون ديال الزاج البنات. تتاخذوها وتديروا فيها جافيل، تديروا واحد الكميه ديال الجافيل تقريبا تقربوا القرعه للنص ديالها. قرعه غير صغيره البنات بحال هكا بحال اللي كتشوفوا قدامكم. تنحتاجوا القرعه فيها جافيل، وتنحتاجوا الصوره ديال الزوج او ديال الحبيب او ديال الخطيب ديالكم. الصوره تكون غير صغيره. وتتحتاجوا طوبه ديال السكر. البنات اللي عندهم السكر مربعات ديروا مربع ديال السكر. كان عندكم السكر ديال القالب ديروا بحال هكا طوبه. وغنحتاجوا كذلك غتحتاجوا طريف ديال الجاوي. الجاوي البيض البنات، طرف ديال الجاوي. البنات اللي ما عندهمش ياخذوه من عند العشاب راه موجود. وتتاخذوا شويه ديال الحرمل بحال اللي كتشوفوا هكا، شويه ديال الحرمل. الحرمل يكون منقي البنات، تنقيوه واحد شويه عاد تخدموا به الوصفه ديالكم. المهم شنو تنديروا البنات؟ تناخذوا جافيل هو الاول وتنديروه في القرعه ديالنا. من بعد تنديروا الصوره ديال الزوج او ديال الخطيب. ماشي ضروري تكون صوره اصليه، واخا تكون مخرجينها من التليفون ماشي مشكل. تديروها هي الاولى. وتديروا السكر، تديروا السكر في وسط جافيل، وتديروا الجاوي بحال اللي كتشوفوا. وخلاص تتزيدوا الحرمل. بالنسبه للحرمل ضروري تنقيوها البنات كيف قلت لكم. صافي البنات، وتتسدوا على هاد المكونات. ملي تنسدوا القرعه ديالنا البنات تنبداو نحركوها بهاد الطريقه. تتبداو تحركوها البنات على الجهد ديالكم. تتحركوها بلا قياس حتى تعياو البنات، تبقاو تحركوا حتى تعياو. وانتوما تتقراو هاد القرايه هادي. شنو تتقولوا البنات؟ ما رانيش نحرك في القرعه، راني نحرك في قلب وعقل فلان ولد فلانه على فلانه بنت فلانه. ما رانيش نحرك في القرعه، راني نحرك في قلب وعقل فلان ولد فلانه على فلانه بنت فلانه. بهذه الطريقه هذه نتوما تتحركوا بالجهد هكا، ونتوما تتقراو هاد القرايه هذه وتتعاودوها بلا عداد البنات حتى تحسوا براسكم عييتوا. بالنسبه للقرايه تتقراوها من قلبكم وبالنيه ديالكم بحال تنقول لكم دائما. وبالنسبه للبنات اللي ما عندهمش السميه ديال الام ديالو غتقولوا راني نحرك في قلب وعقل فلان ولد حواء.
يعني عوض الاسم ديال الام ديالو تتقولوا ولد حواء. هذه راه حاجه معروفه، وبزاف ديال البنات كيبقاو يسولوني في التعليقات على الا ما كانش عندهم الاسم ديال الام ديالو. راه دائما تنقول لكم البنات ولد حواء، سواء في الجمع في اي خدمه، سواء في القرايه ولا في الكتابه، تديروا ولد حواء. كيف قلت لكم هذه هي القرايه اللي تتقراو وانتم تتحركوا على الجهد ديالكم، وتبقاو تحركوا بالاعداد حتى تعياو وتتقراو. انتم كتحركوا، انتم تتقراو هذه القرايه. ما رانيش نحرك في القرعه، راني نحرك في قلب وعقل فلان ولد فلانه على فلانه بنت فلانه. صافي، هذه هي القرايه ساهله البنات وبسيطه. بقاو تكروها حتى تعياو من التحراك ديال القرعه. انتم كتحركوا وانتم تتقراو القرايه حتى تحسوا بيدكم عيات، عاد تحبسوا من القرايه. ملي تتعياو البنات من التحراك تتحبسوا وتتاخذوا هاد الخدمه هادي وتديروها، تلويو عليها شي توب وتخبيوها. تتخبيوها لغد ليه تتاخذوها بنفس الطريقه، تتحركوا عاود وتبداو تقراو في القرايه حتى تعياو. وملي تتكملوا تتعاودوا تخبيوها، تلفوها وتخبيوها. واليوم الثالث عاود تاخذوها وتعاودوا تاني تحركوها بالجد وتقراو عليها القرايه اللي قلت لكم. هاد الشيء تنديروه لمده 3 ايام. 3 ايام البنات متابعه. في الاول ملي تتخدموا الوصفه تتحركوها النوبه الاولى، تبيتوها لغد ليه تعاودوا تحركوها وتقراو عليها، لغد ليه تحركوها وتقراو عليها. 3 ايام متابعه. ملي تتفوت هاد 3 ايام البنات تتبداو ديروها عند الحاجه ملي تتكونوا محتاجين ليها. ملي تشوفوا مثلا الزوج ديالكم او الحبيب ديالكم برد من جهتكم، او ما بقاش كيتصل بكم، او ما بقاتش هذيك المشاعر بحال اللي كانت في الاول، او تحسوا بشي حاجه ماشي هي هذيك، تاخذوا القرعه وتحركوها بالجهد وتقراو عليها القرايه اللي قلت لكم حتى تعياو. والقرايه تقولوها من قلبكم وبالنيه خالصه، وغتشوفوا البنات كيفاش غيرجع معاكم. هاد الوصفه هذه راه تتحرك ليه المشاعر ديالو وتتزعزع ليه المشاعر ديالو. وهذا ما كان البنات. وبالنسبه للبنات اللي ما مشتركينش في قناتي الثانيه، مرحبا بهم، يتابوناو، غتلقاو الرابط ديالها اسفل هذا الفيديو في صندوق الوصف. وما تنساونيش كذلك البنات من اللايكات، لان اللايكات ديالكم هما اللي تيشجعوني وتيحفزوني وتنعرفكم انكم مهتمين بالوصفات ديالي، وتنزيد ننزل لكم الوصفات اللي غتفيدكم سواء في هذه القناه او في القناه ديالي الثانيه. فحاولوا البنات تشتركوا وما تنساونيش من التعليقات الزوينه ديالكم. وشكرا للتتبع، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.